خرافات الشيعة. خرافات الشيعة. اطلع على إمامك، هذا أعداء أهل البيت. انطلق إلى إمامك فلان فاسأله أن يشفع لك، فيقول يتبرع مني إمامي الذي تذكره. من هو إمام اليوم؟ هو محتاجك يا علي. فيقول ارجع إلى ورائك فقل للذي كنت تتولاه وتقدمه على الخلق فاسأله إذا كان خير الخلق عندك أن يشفع لك. وتقول هو ذاك خير الخلق، قال يشفع لك، فإنه خير الخلق، فإن خير الخلق حقيق أن لا إذا شفع. ما يريد واحد إذا شفعوه، فيقول إذا شفع. ما يريد واحد إذا شفعوه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.